بيكم. بكلم حضراتكم عن المريض اللي عنده جلطة في المخ وكلم الدكتور أو طلب الإسعاف أو توجه للمستشفى بسرعة وعنده العلامات احنا اتكلمنا عنها قبل كده اللي تخليه يشك ان هو في جلطة في المخ، زي العسر في الكلام، اعوجاج الفم، لو في جهة ضعيفة في جسمه، لو في دوخة مفاجئة، لو في فقد الإبصار مفاجئ، وتوجه للمستشفى أو طلب المساعدة. أنت متوقع إيه من الطبيب بتاعك؟ الحقيقة لما بيحصل الحاجات دي ولما الطبيب بيشك في حدوث خلل مفاجئ في وظائف المخ، بيشك في الجلطة بنسبة تقترب من 85%، وبيشك في النزيف بنسبة 15%. الحقيقة المرضين دول عكس بعض، والاتنين بنسميهم السكتة الدماغية، وعلاجهم في جزء كبير مختلف، لأن سبب الجلطة إن الدم وقف، فإحنا عايزين سيولة في الدم وعايزين حاجة تزود السيولة دي، وده عكس النزيف. ده لو في نزيف هيزوده. النزيف ممنوع ناخد معاه أي أدوية للسيولة. فأول حاجة الطبيب هيعملها هي طلب الأشعة المقطعية على المخ. الأشعة المقطعية على المخ دي لن تشخص الجلطة، ومش مطلوب منها تشخص الجلطة، وهي مش معمولة عشان تشخص الجلطة. طب ليه بنعملها أيها الأطباء؟ احنا بنعملها عشان نستبعد النزيف اللي هو الاحتمال اللي هو حوالي 15%. لو لم يوجد مع وجود خلل مفاجئ في وظائف المخ من الحاجات اللي احنا قلناها دي، فالطبيب بيشخص ان دي مبدئيا جلطة ويبدأ يعالج على هذا الأساس. المفروض ان هو مع الأشعة المقطعية دي بيعمل فحص على شرايين المخ، قد يكون بالأشعة المقطعية على شرايين المخ، ويبدأ يدي أدوية السيولة اللي هي بتبقى غالبا 300 مللي أسبرين على الأقل. يعني لو الأسبرين ال100 بياخد 3 أقراص، وبنستمر عليها لمدة أسبوع، وبعد كده يبقى يخليها 150 بعد كده طول العمر. لو الأسبرين ال81 بناخد 4 أقراص، يبقى 300 وشوية، وبعد كده نبقى ناخد قرصين بس أسبرين طول العمر. مهم جدا الفترة الأولانية اللي هي اللي احنا شخصنا فيها الجلطة، ان هو هياخد فيها الأسبرين 300 مللي جرام لمدة أسبوع. لو هو مريض حسن الحظ وعنده إمكانيات ان احنا نعالج الجلطة بأحدث ما يكون، ان احنا نستأصل الجلطة دي في أول 4 ساعات ونص، يبقى ده من حسن حظه. الإمكانيات المادية، إمكانيات التشخيص، وجود طاقم العلاج الطبي اللي يقدر يقدم الخدمة دي في خلال 4 ساعات ونص، لو بالوريد، أو يعني يعطي حقنة تفك الجلطة عن طريق الوريد، أو يتدخل بالقسطرة علشان يستأصل الجلطة دي، وده ممكن لحد 8 ساعات بعد حدوث الجلطة، وده بيبقى مريض ما حصلوش جلطة تقريبا لو قدرنا نعالج بهذه التقنية. هي تقنية مكلفة شوية وكتير ما بتبقاش موجودة في كل المستشفيات. والأكتر من كده بقى إن إحنا ممكن حتى لو موجود الفلوس وموجود التشخيص، أحيانا يكون التشخيص ده اتأخر عن الفترة اللي إحنا بنتكلم فيها، وده هدفنا إن إحنا نوعي علشان نقدر نوصل للخدمة الطبية في الوقت المناسب. أرجو أكون استفدنا من هذا الكلام، وشكرا لكم.